إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن مولانا أمير المؤمنين عليا حجة الله أشهد أن مولانا أمير المؤمنين عليا حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير الأعمال حي على خير الأعمال الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى الطيبين الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن عليا حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور وهو الشهر الذي فرضت صيامه علي وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من 1000 شهر فيا ذا المن ولا يمن عليك
من علي بفكاك رقبتي من النار، في من تمن علي وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم، أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو الشهر الذي فرضت صيامه علي. يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم، أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو شهر الذي فرضت صيامه علي، وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من 1000 شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك، من علي بفكاك رقبتي من النار، في من تمن علي وادخل الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. खुदा इस कलील से इबादत को कबूल मंजूर फरमाए। फरमाए। या अल्लाह हमारे इस रोज़े को कबूल फरमाए। या अल्लाह जिन लोगों ने इफ्तारी के इंतजाम किया उनकी इफ्तारी को कबूल फरमाए। या अल्लाह सबकी तौफीकात में इज़ाफ़ा फरमाए। रिज़्क़ में वसअत अता फरमाए। औलाद को नेक और सालेह बना। मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए। या हाज़िरीन की तौफीकात में इज़ाफ़ा फरमाए। रिज़्क़ में वसअत अता फरमाए। औलाद को नेक और सालेह बना। मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए। मरीज़ों ने शफ़ाए कामिला व आइला अता फरमाए। तंदुरुस्तों की तंदुरुस्ती को बरतरफ फरमाए। बेरोजगार अफराद को बेइज्जत रोजगार अता फरमाए। या इस मरकज़ को कायम व दायम फरमाए। मोमिनीन मोमिनात यहाँ खिदमत करें उनकी तौफीकात में इज़ाफ़ा फरमाए। या अल्लाह जो लोग यहाँ किसी हवाले से بين يديك في جملة أوليائك يا مولاي يا صاحب الزمان، صلوات الله عليك وعلى آل بيتك. هذا يوم الجمعة وهو يومك المتوقع فيه ظهورك، والفرج فيه للمؤمنين على يديك، وقتل الكافرين بسيفك. وأنا يا مولاي فيه ضيفك وجارك
وأنت يا مولاي كريم من أولاد الكرام ومأمور بالضيافة والإجارة، فأضفني وأجرني صلوات الله عليك وعلى أهل بيتك الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك تهوى وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات. अपने मरहूमीन मरहूमात खास तौर पर बानी मजलिस के बानी प्रोग्राम के मरहूमीन मरहूमात के लिए अल्फातिहा माल इखलास से वस्सलावत। مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نعرہ تکبیر